औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सिहतु बैनल मादी वल हाज़िर The health in the past and the present فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية Think about the answers to the following question من يتناول طعاما كثيرا النحيف أم السمين Who eats a lot of food Skinny person or fat person ماذا تفضل What do you prefer الدجاجة أم السمكة أم اللحمة chicken or fish or beef why هل lamb meat هل يدعو الإسلام إلى الأكل الكثير does Islam calls to eat a lot من الذي يتبع الحمية السمين أم النحيف who is the one who follows the diet the fat person or skinny person read these questions مم. آه، من يتناول طعاما كثيرا النحيف أو السمين. okay. Um, I read the next one, or next I one must answer. next one ماذا تفضل الدجاجة أو السمكة أو أم السمكة اللحم؟ أم اللحمة the word is أم السمكة أم أمي السمكة أمي الدجاجة لماذا؟ هل هل جد الإسلام إلى الأكل كثيرا الكثير الكثير؟ أم، من الذي من الذي من الذي أم، يتبع الحمية أه، السمين أم من النحيف؟ كانت علامة الصحة في الماضي أن يكون الإنسان سمينا كثير اللحم والشحم In the past, it was a sign of health that a person is fat, having a lot of meat and fats. فالإنسان السمين هو الصحيح والإنسان النحيف هو المريض. So the fat person is the sound person and the skinny person is the sick person. وكان الناس يأكلون كثيرا إذا وجدوا الطعام. And the people used to eat a lot whenever they found the food. وكان الرجال يفضلون الزواج بالمرأة السمينة ولا يحبون الزواج بالمرأة النحيفة. And the men used to prefer and the men prefer to marry a fat woman and they did not like to marry a skinny person. Now read this paragraph.
Miss Sanchez, read this. Excuse me, my phone is closed. كانت علامة السي- الصحة في الماضي أن يكون الإنسان سمينا كثيرا اللحم والشحم، فإنسان السمين يفضلون هو الصحيح. الزوج فالإنسان السمين هو الصحيح. وصحيح هو المريض. وكان الناس يأكلون كثيرا إذا وجدوا الطعام، وكان الرجال تقدم يفضلون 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 الزوج بالمرأة السمينة، ولا يحبون الزوج الزواج بالمرأة السواية يساوي السواي بالمرأة نحيفة. المرأة النحيفة. تكلم تبو تقدم الطب كثيرا الآن، وظهر أن هناك أمراضا تصيب الشخص السمين، وهي أمراض خطيرة. The medicine has progressed a lot now, and it appears that there are diseases which affect the fat person, and these are serious diseases. مثل like أمراض القلب والسكري وضغط الدم, heart diseases and diabetes and the blood pressure. لقد أصبحت البدانة اليوم علامة على المرض، وأخذ الناس يتبعون الحمية فيتناولون طعاما قليلا ويبتعدون عن السكريات والدهون والنشويات. Perhaps obesity has become a sign of sickness these days, and people have started to follow the diet. So they eat little food and they stay away from sweets and fats and starchy food. Read this. تكلم الطب كثيرا الآن، وظهر أن هناك أمراضا يصيب الشخص السمين، وهو وهي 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 أمراض أم، خطي- خطيرة مثل
أمراض القلب والسكري وضغط الدم. لقد أصبحت الدرانة البدانة بدانة الجوم علامة على المرض المر- المرض المرض. وأخذ المرض وأخذ الناس يتبعون الحمية فيتناولون طعام قليلا وينتهدون عن السكريات والدهون والدهون والنشويات. وأصبح الأطباء يحذرون الناس من الطعام الأبيض والحليب كامل الدسم. And the doctors have started to warn the people from white food and full cream milk. قائلين, they say, ابتعد عن السكر, stay away from sugar. ضع قليلا منه في الطعام, put little from it in the food. لا تأكل الخبز الأبيض, كل الخبز الأسمر. Don't eat the white bread, eat the brown bread. لا تأكل الأرز الأبيض, كل الأرز الأسمر. Don't eat the white rice, eat the brown rice. وأصبح الناس يتبعون الحمية فيأكلون قليلا من اللحم الأحمر والبيض. يتناولون كثيرا من السمك والدجاج والخضروات والفواكه. And the people have started to follow the diet. So they eat little of red meat and eggs. And they eat a lot of fish and the chicken and the vegetables and fruits. Read this. وأصبح ال- آم، الأطباء الأتباع الأطباء يحذرون يحذرون الناس من الطعام الأبيض واللحم والحليب الحليب كامل الدسم كي كايلنا انتايد عن السكر. ضع قليلا منه في الطعام. لا يأكل الخبز قل الأبيض قل الخبز الأسمر. كل الخبز الأسمر. لا يأكل الأرز الأبيض. كل الأرز الأسمر. وأصبح الناس يتبعون الحمية
يأكلون قليلا من اللحم الأحمر والأبيض والبيض ويتناول والبيض ويتناول كثيرا ناولون ويتناولون كثيرا من السمك والدجاج والخضروات والفواكه الفواكه الفواكه دعا الإسلام إلى الهمية لأن الأكل الكثير يصيب الإنسان بالبدانة. Islam calls for diet because eating a lot affects the person with obesity. Qala Ta'ala, Allah the Most High said, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Eat and drink and don't be extravagant. Indeed, Allah does not like the extravagant. This is the name of Surah, ayat number 31. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم, and the messenger, peace and blessing of Allah be upon him, said, ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه فإن كان لا محالة فثلث فثلث لطعامه والثلث لشرابه والثلث لنفسه. A man does not fill a bowl worse or evil than his stomach. For a person, few bites are enough, which straighten his back, which help him to stand in kana la mahala. So if it is impossible for him to eat little, fasulusun li ta'amihi, then 1/3 of his stomach for the food, wasulusun li sharabihi, and 1/3 for drinks, wasulusun li nafsihi, and 1/3 for his soul. Now read this. دعا الإسلام إلى الحمية لأن الأكل الكثير يصيب الإنسان بالندانة. قال تعالى. I don't remember what I must say here. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الآلف 3. وقال الرجل صلى الله عليه وسلم ما ملأ آدمي وعن Vi'an, ريان vi'an, رئابا vi'an, ويابا شارا من بطنه batunihi,
بطنه بي إني آدم ب- بن بن آدم بحسب أكل ابن آدم بحسب ابن بحسب آدم بحسب بحسب ابن آدم أكلة يمكن صلبه صلبه فإن كان لا محالة ف- فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. مستر ياسيني. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الوحدة الأولى. الوحدة الأولى. الدرس العاشر. الدرس العاشر. عاشر. الدرس العاشر. استمع إلى النص. استمع إلى المس. إلى النص. إلى النص. الصحة بين الماضي والحاضر. الصحة بين الماضي والحاضر. كانت علامة الصحة في الماضي كي تعلم الصحة بالماضي. كانت. What he said. كانت. كانت. أن يكون الإنسان سمينا. أن يكون إنسانا سمينا. أن يكون الإنسان أن سمينا. يكون الإنسان سمينا. كثير اللحم والشحم. كثير اللحم والشحم. فالإنسان السمين هو الصحيح. فالإنسان سمينه هو الصحيح. والإنسان النحيف هو المريض. والإنسان نحيف هو مريض. وكان الناس يأكلون كثيرا إذا وجدوا الطعام. وكان الناس يأكلون كثيرا إذا وجد طعام. وجدوا الطعام. وجدوا الطعام. وكان الرجال يفضلون الزواج بالمرأة السمينة. وكان الرجال يفضلون الزواج بالمرأة السمينة. ولا يحبون الزواج بالمرأة النحيفة. ولا يحبون الزواج بالمرأة النحيفة. تقدم الطب كثيرا الآن. تقدم الطب كثيرا الآن. كثيرا الآن. كثيرا الآن. كثيرا الآن. كثيرا للآن. وظهر أن هناك أمراضا تصيب الشخص السمين. وظهر أن هناك أمراضا تصيب الشخص سمين. وهي أمراض خطيرة. وهي أمراض خطيرة. مثل أمراض القلب والسكري وضغط الدم. مثل أمراض القلب والسكري والضعف في الدم. لقد أصبحت البدانة اليوم علامة على المرض. لقد أصبحت البدانة اليوم علامة على مرض. وأخذ الناس يتبعون الحمية. وأخذ الناس يتبعون الحمية.
فيتناولون طعاما قليلا ويبتعدون عن السكريات والدهون والنشويات. ويتناولون طعاما قليلا ويبتعدون على السكريات والدهون والنشويات. يتناولون. ويتناولون. وأصبح الأطباء يحذرون الناس من الطعام الأبيض، وأصبحت أطباء يحذرون الناس من الطعام الأبيض والحليب كامل الدسم قائلين: والحليب كاملا دسم قائلين: ابتعد عن السكر. ابتعد عن السكر. Miss Sanchez. Sanchez Terry, do you hear us? Yes, sir. Repeat whatever you hear. Yes. ضع قليلا منه في الطعام. ضع قليلا في الطعام. منه في الطعام. منه في الطعام. لا تأكل الخبز الأبيض. لا تأكل الخبز الأبيض. كل الخبز الأسمر. كل الخبز الأسمر. لا تأكل الأرز الأبيض. لا تأكل الأرز الأبيض. كل الأرز الأسمر. كل الأرز الأسمر. وأصبح الناس يتبعون الحمية. وأصبح الناس يتبعون الحمية. فيأكلون قليلا من اللحم الأحمر. ويأكلون فيأكلون قليلا من اللحم الأحمر. والبيض. والبيض. يتناولون كثيرا من السمك والدجاج والخضروات. ويتناولون كثيرا من السمك والدجاج والخضروات والفواكه. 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 دعا الإسلام إلى الحمية. دعا الإسلام إلى الحمية. لأن الأكل الكثير يصيب الإنسان بالبدانة. لأن أكل الأكل الكثير. لأن الأكل الكثير يصيب الإنسان بالبدانة. قال تعالى: قال تعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. وكلوا واشربوا واشربوا ولا تسرفوا. ولا تسرفوا. إنه لا يحب المسرفين. إنه لا يحب المسرفين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه. ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه. حسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه. بس بحسب ابن آدم. بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه. أكلات يقمن صلبه. فإن كان لا محالة. فإن كان لا
محالة فثلث لطعامه فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لشربه وثلث لنفسه وثلث لف- لنفسه. لنفسه. नाइस वाला फिर बेहतर लग रहा है मुझे तो. Sarah, the name of the book is Al-Arabiyatu Bayna Yadayk. Okay, so but which this it is? Juz al-awwal? Al-Juz Kitab al-Talib al-Sani Al-Juz al-Awwal. Okay. Al-Wahadat from 1 till 8. Unit number 8:15 1. somebody said. Unit number 1, lesson number 10. Okay. But you put in announces ساعة 8:15 and you 15? start 8:15 you said, but you start like half hour ago, I think. No, just 6 Time o'clock of I the thought. class was changed. So So what time will be tomorrow? what is the name of your city? Like 7, you start 7:45. That's What is okay the name of tomorrow. your city? Sorry. What is the name of your city? Oh, that's Colorado, America, Colorado. No, our time is now after 9, but in Pakistan will be now 8 after 10 after 8. Listen, But you start listen, 7:45. listen. Do you see this? Colorado. Time of the class will be 8:15 a.m. Colorado time. Okay? 8:15 a.m. Okay, Jazakallah khair. Waiyakum. Okay, Miss Sarah, read this. Do you hear Miss Sarah? Mr. Yasini, read this. نعم. ثلاث كتب. Salasatu. ثلاثة كتب. هناك سمكة واحدة. هناك سمكة واحدة. Three books. ثلاثة Yes. كتب. ثلاثة كتب. There is one fish. هناك هناك سمك واحدة. هناك سمكة واحدة. هناك كتاب واحد. هناك كتاب واحد. There is one book. ثلاثة كتب. Three books. There is one book. هناك كتاب واحدة. هناك كتاب واحد. هناك سمك واحدة. There is one fish.
هناك سمكة واحدة. هناك امرأة واحدة. هناك امرأة واحدة. هناك There is سمكة one woman. واحدة. There is one fish. هناك سمكة واحدة. There is one woman. هناك هناك امرأة واحدة. هناك امرأة واحدة. 3 كتب. 3 books. هناك كتاب واحد. There is one book. هناك كتاب واحد. هناك هناك كتاب بيضة واحد. واحدة. هناك بيضة واحدة. There is one egg. هناك امرأة واحدة. هناك امرأة واحدة. There is one egg. There is one egg. واحدة. هناك بيضة واحدة. هناك كتاب واحد. There is one book. هناك كتاب واحد. هناك بيضة واحدة. There is one egg. هناك بيضة واحدة. هناك امرأة واحدة. There is one woman. هناك امرأة واحدة. هناك بيضة واحدة. There is one egg.